concerner la gestion de la trésorerie, on va traiter un second cas. Donc, cette fois-ci, donc, les informations sont les mêmes. La nouveauté qui fait de l'examen, ce qu'on appelle les coefficients saisonniers. Donc, les coefficients saisonniers, c'est une méthode de calcul des ventes prévisionnelles. Les moyens mobiles, les coefficients saisonniers, les méthodes d'ajustement. Donc, c'est une partie à traiter le module gestion budgétaire. Nous sommes là sur la gestion de trésorerie, mais pourtant, on va les données. Donc, là, tu vois que les ventes prévisionnelles pour les 6 mois à venir, 18 000 articles. Le prix de vente prévisionnel, 85 dirhams hors taxe. Les clients règlent à 30 jours. Donc, il est primordial en premier lieu de déterminer le chiffre d'affaires mensuel. Donc, on a le chiffre d'affaires semestriel, c'est-à-dire la réalisation de l'entreprise au cours de 6 mois. Donc, tu as 18 000 articles multiplié par 85 dirhams hors taxe, multiplié par 1,2 TTC. Donc, l'entreprise, c'est bien 1 836 000 par semestre. Le chiffre d'affaires mensuel, c'est-à-dire les ventes par mois. غادي نشدد le chiffre d'affaires اللي هو semestriel تنقسمو على 6. Donc تعطيني بان l'entreprise تتبيع 306 000 par mois. Donc هاد la valeur اللي لقيت c'est une valeur اللي هي prévisionnelle. Donc logiquement ما يمكنش l'entreprise غتبقى تبيع بالسنتيم هذاك الشيء اللي تتبيع في الشهر الاول هو اللي في الشهر الثاني exact. Ça c'est rare. Donc هادو منين تنجيبو ليتيليتي ديال لي كوفيسيون. دونك هاد لي كوفيسيون سيزونيي كيما قلنا سو سون دي ميثود دو كالكول ديال لي فونت بريفيزيونيل. عندهم اون ميثود كي اي ان بتي بو لونغ بور لي ديتيرميني. هاد لي فالور ديال 1,405 ايتترا. هاد لو كوفيسيون 1 اش يعني الكوفيسيون 1 بان لا فالور اللي لقيتيها غادي تضربها في 1. دونك البريفيزيونيل مقاد مع الغيال. ولكن في جونفيي عندنا الكوفيسيون 1,4. هذا تعني بان لونتربريز في هذا الشهر هذا تتبيع 0,4 اكثر من الان. و اوترومون دي هنايا عندهم بلان اكتيفيتي هنا وهنا. ولكن هنا في فيفريي تتكون البيع هابط. دو ميم بور مارس اي ماي. دونك pour ajuster le chiffre d'affaires, تنشد هاد les valeurs اللي لقيت et je les multiplie par ce qu'on appelle les coefficients saisonniers. Donc 306 000 1,4 ça veut dire بأن l'entreprise في هاد الشهر هذا تتبيع 428,000. وهنايا 306 000 multiplié par 0,5 هاد الشهر تتبيع غير 153,000. دونك au lieu باش تبقى la valeur constante تتبدل. شهر فيه البيع كتير، شهر فيه البيع قليل. وهذا الشيء على حساب دي كوفيسيون سيزونيي اللي قلنا بيان سور عندهم اون ميثود دو كالكول كو vous allez traiter في لا بارتي جيستيون بودجيتير. دونك حد هنا جو كونسيدير كو يلاه ولا عندي ان اكزرسيس كومبلي. نتوما شنو عطاونا في الاول؟ عطاونا هاد لي دوني بحال هكا، ما عطاونيش كيما لي زوطخ زابليكاسيون اللي خدمنا اللي فيهم لي فونت. دونك ملي ما عطاونيش لي فونت درنا هاد لو طرافاي هذا ودرنا لا مولتيبليكاسيون في لي كوفيسيون سيزونيي باش لقينا لي فونت. دونك بحال كان عندنا ليكزرسيس ناقص، دابا عاد ولا عندنا ليكزرسيس كومبلي. الا رجعت لي دوني هنايا تيقول لي بان لي كليون ريغل ا 30 جور. دونك هاد لي فالور بيان سور راني في الاول رجعتهم تي تي سي multiplié par 1,2 ce qui fait هادو راه سو سون دي فونت تي تي سي. غادي ناخذهم كيما هما وغادي نحطهم هنايا فيرتيكالمون. اش قال لنا في لي كونديسيون؟ قال لك بان لي كليون ريغل ا 30 جور. دونك هادشي اللي باعت لونتربريز في جونفيي غتخلص فيه فيفريي، اللي بعتها في فيفريي غتخلص فيها في مارس، اللي بعتها في مارس غتخلص فيها في افريل اي انسي دو سويت. بلا ميم مانيير غادي نرجع les créances N-1.
لي كريونس ان موان 1 هما هادو عندي 180,000. ولا قلبت هنايا في لي دوني encaissement, les clients payent la moitié en janvier et le reste en février. Les encaissements et décaissements relatifs aux éléments du bilan. Ça veut dire que la valeur est نص janvier, نص février. ها هي 180,000. ديما قلت لكم لي فالور اللي هما en rouge هما لي زانفورماسيون اللي تنجيبو حنايا من البيلون. دونك 90,000 90,000. ندير التوتال ديالي. Je passe. Le budget des encaissements général. Donc, تناخدو bien sûr la dernière ligne. تنحطو هنايا و تنشوفو واش عندنا des informations genre augmentation de capital, cession IMO, emprunt, subvention, etc. عندي هنا واحد l'information فاش تنقرا l'exercice d'une manière détaillée. autres débiteurs. autres débiteurs هما الناس اللي تنتسال عندهم 7500 وهنا عطاوني كوم انفورماسيون سي قالك بايي اون جانفيي. ça veut dire غادي يدخلوني شي فلوس في جانفيي من عند من عند اوتر ديبيتور. اوتر سيتادير ناس ابار الكليون تنتسالهم، يقدروا يكونوا دي اسوسيي مسلفهم ولا دونك بو امبورت اوتر ديبيتور. دونك 7500 غادي تدخلني في جانفيي. إلا قريت ليكزارسيس ما كاينه لا اوغمونطاسيون دو كابيتال لا سيسيون لا والو صوف هاد لا رونتري ديال 7500. اي كوم سا تيبقى عندنا تقريبا البيدجي ديال الديكاسمون جينيرال هو ديال لونكاسمون دي فونت زايده غير هاد 7500. دونك جونشين ندوز لو بيدجي des achats. Le budget des achats, elle حساب les données, عطاوني هنايا les achats hors taxe. Donc les achats hors taxe, je les multiplie par 1,2 باش نرجعهم TTC كيما هنا وحطيتهم verticalement. نشوف les conditions. هنا تيقول لك les fournisseurs sont réglés à 30 jours fin du mois. دونك بحال لي كونديسيون ديال لي كليون بحال الكونديسيون ديال لي فورنيسور. دونك هاد لونتربريز دايره مع لي كليون ديالها يخلصوا على 30 يوم وتا هي تتخلص الفورنيسور ديالها على 30 يوم. دونك دو سو في غتولي عندي لي فونت ديال لي زاشا ديال جانفيي غادي تخلصوا فيفريي، ديال فيفريي في مارس اي انسي دو سويت. اش بقى ليا توجور لا فالور اللي هي اون روج. عندي هنايا لي ديتس ديال ان موان 90,000. منين جبتها؟ الا رجعت للبيلون تلقى هنايا فورنيسور اي كونت راتاشي 90,000 ورجع هنايا لي زانفورماسيون شنو قالوا على بايي كوم سويت 45,000 درهم en janvier et 45,000 درهم en février. دونك حطيتهم بحال هكا غادي ندير التوتال ديالي. Donc là, j'enchaîne. Donc, maintenant, on va procéder au calcul du budget de la TVA. Donc, dis-moi de la même manière, la TVA, la TVA facturée, la TVA récupérable sur achat, sur charge, sur immobilisation, moins crédit TVA. تلقى واش TVA due ou la crédit TVA. Donc, هنايا غندير il rejette l'exercice comme je l'avais dit auparavant. ما عطيناش هنا في l'exercice ما كايناش aucune mention باننا غادي نخدموا بالريجيم دي ديبي وما عطاونيش باش من ريجيم. دونك حنا شنو قلنا؟ لو ريجيم دي دروا كومان ماروكان تنخدموا بالريجيم دي زونكاسمون سوف انديكاسيون. مادام ما قالوش ليا الا كانت الديبي خصهم يقولوها ليا. الا ما قالوش ليا الديبي في لا ماجوريتي دي كات يقول لك واش ديبي ولا اونكاسمون. هنايا ما قالوش لينا دونك حنا تنرجعوا لو دروا كومان. في المغرب تنخدموا بالريجيم دي زونكاسمون. دونك فاش غادي نخدموا بالريجيم دي زونكاسمون او نيفو دو لا TVA فاكتوري غادي نرجع البودجي دي فونت. الا عقلتو في لا ديرنيير ابليكاسيون خدمنا بالريجيم دي ديبي سكي في TVA جبتها من هنا
من لي فونت. دابا عندي ريجيم دي زونكيسمون، الفلوس اللي داخله. دونك غادي ناخد TVA من هنايا، من لي زونكيسمون، من لا لين. دونك 90,000 مقسومة على 1.2 مضروبة في 20% تتعطيني 15,000. بلا ميم مانيير تلقى لا لين كومبليت. دونك نتوما تقدرو تشدو لي فالور وتقسموهم ديريكتومون على 6 ديفيزي باغ 1,2 فوا 0,2 دونك اوتوماتيكمون ديفيزي باغ 6. نجي لا TVA récupérable sur achat. لا TVA récupérable sur achat منين غادي نجبدها؟ تناخد لي ديكيسمون ديال لي زاشا، تنمشي للطابلو ديال لي ديكيسمون دي زاشا، تنجي لا لين ديفيزي حتى هي باغ 6. دونك ديفيزي باغ 6 باش تلقى لي فالور ديال لا TVA récupérable sur achat. الرجاء لا TVA récupérable sur charge. La TVA récupérable sur charge عطيني هنايا autre charge externe 4200 dirhams TTC. Donc هاد لا valeur divisé par 1,2 fois 20% تعطيني 700 de la TVA. هاهي حطيتها هنايا sauf في لو موا ماي درت هنا 780. علاش؟ لان عندي جوج ديال لي شارج اكسترن، ميمكنش كل وحده ندير لها ستار ديالها. دونك هاد 80 دخلتها هنايا. 80 ديالاش؟ هنايا درت لكم 80 TVA سور انتيغي. الا رجعنا هنايا تيقول لك emprunt remboursable par annuité constante le 35. دونك في ماي غنخلصوا واحد لومبران. البرينسيبال شحال هو 8000، les intérêts 800 hors taxe. La TVA على les intérêts كما تتعرفوا راها 10%. دونك 10% ضربتها في 800 عطاتني 80. دونك في كاع لي موا عندي 700 ديال لا TVA récupérable sur charge sauf في ماي عندي 700 بلس واحد 80 ديال les intérêts. La TVA récupérable sur immobilisation. عندي هنايا acquisition d'une voiture 160 000 hors taxe payable en juin. Donc 160 000 multiplié par 20% تعطيني هنايا 32 000 ديال la TVA récupérable sur immobilisation. Donc دابا خاصني ناخد la TVA facturée نقص منها la TVA récupérable sur achat, la TVA récupérable sur charge, sur immobilisation. قبل ما ندير هادشي خصني نشوف واش عندي TVA دو ولا كريدي TVA. تنرجع لي دوني. ديما منين تنجبدها عندي ايتا كريديتور ايتا ديبيتور. ايتا كريديتور اف هي نورمالمون تكون فيها TVA دو. قال لك هاد اف فيها غير TVA فاكتوري والغوليكا ديال لياس. دونك ما كايناش TVA دو. Ça veut dire بأن هاد لونتربريز كان عندها ان كريدي TVA. نمشي لإيطا ديبيتور بي 20,000. بي فيها هاديك 20,000 فيها إيطا TVA récupérable sur charge وفيها إيطا كريدي دو TVA qui s'élève à 5,000 dirhams. Donc ça veut dire بأن لونتربريز في شهر 12 كانت خرجت ليها لا TVA نيجاتيف. على داك الشيء فاش غادي نرجعو هنايا غادي نحط 500. دونك 500 كريدي ديال M-1 ديال لو موا بريسيدون. ناخد دابا لي فالور اللي عندي 15,000 نقص منها 7,500 نقص 700 نقص 5,000 تعطيني بوزيتيف 1,800. مزيان. دونك ما عنديش كريدي TVA. بلا ميم مانيير 86,400 نحيدو منها 38,500 نحيدو 700 خرجت حتى هي بوزيتيف. تري بيان. نجي لمارس 25,000 موان 32,000 موان 700 خرجت ليا نيجاتيف. دونك الا خرجت ليا نيجاتيف سا فو دير بان هنايا عندي ماشي TVA دو عندي كريدي TVA جديد. دونك المره الجايه تناخد لا TVA فاكتوري موان لا TVA récupérable sur achat موان TVA récupérable sur charge موان لونسيان كريدي.
هاد الكريدي اللي كان عندي هنايا تيطلع لهنا. عقلوا على هاد لوبيراسيون مزيان. دونك غنقص 7200 عطاتني ناقص 100. اون فوا تخرج لكم بوزيتيف تدوزو لو موا سويفون. الا خرجت نيجاتيف اول حاجه ديرو هي ديك لا فالور نيجاتيف تطلع لو موا سويفون. 100 ها هي كريدي خرجت نيجاتيف طلع لهنا. ناخذ لا ميثود دو كالكول ديالي TVA فاكتوري موان ريكوبيرابل سور شارج موان 100 تتعطيني 36520. دونك هنايا يعطاتني بوزيتيف. دونك سي با لا بين باش نعاود نطلعها هنايا. دونك اون فوا تكون عندنا TVA دو il n'y a pas lieu de récupération de la TVA. 45000 نحيد منها 35000 7000 32000 ها هي عاوتاني خرجت نيجاتيف. مي جاغيت لا. علاش؟ لان عندي لي بودجي حد جوان. نشوف شناهي لا TVA ا بايي. قلنا لا TVA ا بايي شاك TVA دو في لا فان دو موا اي اكزيجيبل لو موا سويفون. دونك هادي اللي حسبنا في جونفي غتخلص فيفريي ديال فيفريي غتخلص في مارس. هادي خرجات نيجاتيف في مارس دونك ما غنخلصو والو في افريل. هادي حتى هي خرجات نيجاتيف في افريل دونك ما غنخلصو والو في ماي. هادي خرجات بوزيتيف في ماي غادي نخلصوها في جوان. وهنا بيان سور غادي نخلص زيرو. علاش؟ لان الا رجعت لجونفي قبل غتكون عندي شهر 12. شهر 12 شحال فيه حتى هو موان 5000. موان 5000 صافو دير في جونفي ما غادي نخلصو والو. Donc, je passe le budget des décaissements général. Donc, comme d'habitude, غادي ناخدو la ligne اللي خرجت لينا في البودجي. la ligne اللي خرجت في البودجي ديال الديكاسمون دي زاشا غنهزها كيما هي نحطها هنا في البودجي دي زونكيسمون جينيرال. وهاد لا لين اللي خرجت ليا ديال لا TVA حتى هي نهزها كيما هي نحطها هنايا في لا لين ديال لا TVA ا بايي. دونك نكمل. عندي هنايا لي شارج لي سالير مونسيوال فيهم 23000. دونك ها هي مشات 23000 الينيي على لي موا كاملين. تيقول لي بان لي شارج سوسيال سون دو 17% دي سالير بايابل لو موا سويفون. دونك ناخذ لي سالير اللي عندي غنضربهم في 17% ونحطهم في لو موا سويفون. تيبقى لي ديما هاد الشهر هذا خاوي. قلنا شنو تنحطو فيه؟ تنحطو فيه اورغانيزم سوسيو. قلت لكم وليو ديروا سالير شارج سوسيال تبعوها ديريكتومون بلي اورغانيزم سوسيو. شنو هما لي اورغانيزم سوسيو؟ هما لي شارج سوسيال ديال ان موان ان. نكمل في لي دوني. عندي اون ايموبيليزاسيون غادي نشريها في جوان. غادا تخلص في جوان. نحط لا فالور ديالها ولكن اتونسيون 160000 باش شريناها في 1.2 تتعطيني 192000. لياس لاكونت ديال لياس. دونك لي زاكونت عندي هنايا لي زاكونت دياس هما 4000 درهم باغ اكونت. الا عقلتو كنا قلنا لي زاكونت تيتخلصوا في لو 31 مارس في لو 30 جوان في لو 30 سبتمبر في لو 31 12. دونك دو سو في لا ديرنيير فوا كنا خدامين على تريمستر خدمنا بوحده. دابا عندي هنايا سيمستر دو تريمستر. دونك غنحط 4000 هنا 4000 هنا. الغوليكا دو لياس ما كانش عندي في لابليكاسيون بريسيدونت. ما كانش عندنا ان غوليكا دلياس. هنايا عندنا غوليكا اياس كي سيليف ا 10000. دونك حتى هي حطيناها هنايا. الغومبورسمون دونبران. Donc, remboursement d'emprunt, c'est un décaissement général. هنايا عندنا l'emprunt remboursable par annuité constante le 35, le principal فيه 8000, les intérêts 800, ou bien sûr ما ننساوش TVA اللي هي 800 في 10% 80. donc 8000 زائد 800 زائد 80 غتعطيني 8880. قالوا لينا décaissé, remboursable par annuité constante le 35. donc غادي تخلص في ماي. هاي حطينا هنايا في ماي. دونك هادشي اللي عندنا. دونك نديرو الطوطال ديالنا ونمشيو
le budget de trésorerie. Donc, pour établir le budget de trésorerie, donc, tu as le budget général, le budget des encaissements général, هو هذا. دونك تناخذ هاد لا لين كيما هي تنحطها هنايا، هي هادي اللي بالخضر، وتنرجع للبودجي ديال الديكاسمون جينيرال هو هذا، تنحطو هنايا بالحمر، وتنرجع تنشوف شحال كانت عندي في لا تريزوري انيسيال. دونك لا تريزوري انيسيال كانت عندي في لا بنك كانت عندي 100,000. دونك 100,000 بلس 995 ونقصو منها 76,200 عطاتني 121,300. هادي تطلع هنا، نزيدو على لي زونكاسمون نقصو الديكاسمون نلقاو لا تريزوري فينال. بلا ميم مانيير نطلعوها تتولي هي لا تريزوري انيسيال بلس انكاسمون موان ديكاسمون تريزوري فينال تريزوري انيسيال et ainsi de suite jusqu'à la fin ديال لو بودجي ديالنا في juin. Et comme ça, on constate que cette entreprise ou ce modèle n'engendre pas de problème ou des anomalies ou un déficit au niveau de la trésorerie. Donc, il y a quand même positif. Ça veut dire que l'entreprise a dit ما عندهاش مشكل. ولا رجعنا للاصل ديال لا جيستيون ديال هاد لونتربريز، راه كيما شفنا في البودجي ديال لي زونكاسمون راه كانوا que ce soit في les encaissements des achats des ventes ولا الديكاسمون ديال لي زاشا، كانوا تيشريو السلعه تيخلصوها في الشهر اللي من بعد، وتا فاش تيبيعوا للكليون تيتخلصوا من عند الكليون في الشهر اللي من بعد. صافي دير ما كاينش ان غران ديكالاج ما بين les créances, les délais accordés aux clients et les délais accordés par les fournisseurs. Donc, باش نشدو من عند الكليون باش نعطيو الفورنيسور، دونك ما عندناش ان ديكالاج في لو ديلي. دونك سكي في بان لونتربريز ستبقى في لا ماجوريتي سولفابل اي ليكيد. ميرسي.